اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله وصحبه اجمعين. زي احنا ما متعودين يا حبايبي، دايما نبدأ الفيديو بتاعنا بالصلاة على الحبيب، وندعي لأمواتنا بالرحمة. واحنا في شهر مفترج، ربنا سبحانه وتعالى بيتقبل فيه الدعاء. ربنا يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. طبعا الكنافة والحلويات والحاجات دي كلها بتحلى في الشهر الكريم. اول حاجة عملناها زي ما شفتوا كده حضراتكم، حطينا كوبايتين اتنين سكر وعليهم كوبايتين مية وحطيناهم على النار. ده الشربات بتاع الكنافة. وطبعا الشهر دوت بيحب الكنافة والحلويات والحاجات الجميلة دي. كل سنة وانتم طيبين يا رب، يعودها علينا وعليكم الأيام بألف خير. وده نص كيلو كنافة، هنعمل منه حاجتين اتنين مختلفين. استنوا معايا للآخر وشوفوا هنعمل ايه. الكنافة في الفريزر طلعتها وضربتها في الكبة زي ما انتم شايفين كده يا حبايبي، بقت زي البودر. ننضف بقى الكبة بتاعتنا ونشوف هنعمل ايه. حطينا كوبايتين اتنين سكر وعليهم كوبايتين مية، سيبناهم يغلوا على النار. اخدنا كوباية سكر زي ما شفتوا ضربناها كده في الخلاط، عملناها سكر بودر وقلبته كده كله على بعضه بقى، عشان نشوف هنعمل ايه في الكنافة بتاعتنا دي. نص كيلو هنعمل منه صنفين مختلفين واجمل من بعض بصراحة. اقلب كده بقى عشان السكر يدوب مع بعضه في الكنافة. وندهن الصينية بتاعتنا اللي هنبدأ بيها دي كنافة البابل يا حبايبي. وما تغلطوش غلطتي، انا عملتها كده بالسكر للأمانة للأمانة. كنت كل ما احطها تفك من بعضي، رحت حط عليها نص كوباية سمنة. لولا ما مسكت معايا. وبرضو للأمانة للأمانة، لما تعملوا الكنافة البابل دي ما تحطوش الكنافة في الكبة عشان بتخليها زي البودر. يعني لما بتقطعيها على ايديكي كده، تفتفتيها على ايديكي بتبقى احسن، تبقى متماسكة الى حد ما اكتر من ضربها في الكب. بس بصراحة يعني عرفت اتحايل عليها وعرفت اسيطر. بالمعلقة كده وتكبسيها جامد. معلقتين السمنة، نص كوباية السمنة دي مع السكر بصراحة هي اللي خلتها تماسكت معايا، وعرفت اشكلها بالطريقة دي. خلاص شكلنا الصينية دي، ومش هحط لها سمنة دلوقتي يا حبايبي، انا مولعة الفرن البوتاجاز وهنشوف. اول ما جهزتها كده ركنتها على جنب، ونعمل المهلبية بتاعتنا. جيت اعمل مهلبية بصراحة بالنشا ما لقيتش، جبت كاستر. حطيت 4 معالق، ده نص كيلو لبن بيغلي، حطيت 4 معالق كاستر. واول ما اللبن غلي نزلت بيهم على الكنافة بتاعتنا، على اللبن ولا ايه بتاعنا. حطيت معلقتين السكر ده حسب رغبتك. وتقلبي بقى كويس لحد ما تحسي ان الكاستر استوى وياكي. بصوا بدأ يفقفق ازاي. اول ما يبقبق بالشكل دوت كده تعرفي ان الكاستر استوى. تركيني هو بيتقل، احنا مش عايزين ولا تقيل ولا خفيف. اهو كده ربط معانا. ولعت الفرن بقى على 180 درجة، ودخلت فيها صينية الكنافة دي لمدة 10 دقايق. نعمل الصينية التانية. فردت كده نص الكمية بتاعتنا، ده اللي باقي بعد ما عملت اللي هي البابلز الاولانيه وفردتها. وبعد ما فردتها كده الكاستر بتاعنا هدي، وابدا بقى احط الكاستر معاه في الجزء اللي في النص بالظبط. حطيت نصها تحت وسويتها بالشكل ده عشان الكاستر بتاعنا ما يتحرقش. تحطيه في النص بالظبط وتوزعيه، تسيبي حوالي 2-3 سنتي من جوانب الصينيه، عشان انت لو حطيتيه وده دخل على الصينيه في الجناب بيلزق معاكي ويتحرق. الجزء التاني بقى من الكنافة ترشرشي كده بالراحة عشان انت بتكبسي الجزء اللي تحت، انما الجزء اللي فوق ما ينفعش يتكبس عشان بتبقي حطيتي المهلبية. كده خلاص حطيتها اتشمعت في البوتاجاز. بدأت رشيتها السمنة بتاعتها وزقتها في الفرن تاني. طلعتها بقى هي سخنة. معلش جاتلي شرقة جامدة قوي. هي سخنة والشربات ساقع. يعني كده الشربات غلي 10 دقايق، عصرت عصرة الليمونة، غلي بعدها 10 دقايق تطفي كده خلاص اتسبك معانا.
ابدأ بقى اسقي الشربات بتاعنا للكنافة السخنة والشربات بارد. لو انت عايزاها طرية شوية خلي الشربات دافي مع الكنافة سخنة. واحدة واحدة بقى وزعي كده الشربات معاكي عشان تعرفي الصينية كلها شرب. قلبتها بصوا بيضة، رجعتها تاني في الفرن. اول ما رجعتها في الفرن اخدت وش، احمرت وركنتها. سقيتها بقية الشربات من الناحية التانية وجبت البابلز بتاعنا بقى الجميل دوت. دي نوتيلا يا حبايبي، حطيتها في كيس كده وبدأت ارصها عليها ازوقها بيها. وده شوية كاستر برضو حطيتهم في كيس تلاجة عادي. النوتيلا حطيت معلقتين ودوبتهم حطيتهم في مية سخنة لحد ما ساحوا وياني. وشوية مكسرات بقى ودلعي كده نفسك وتاكلي احلى كنافة بابلز في الدنيا على الطعم وعلى الجمال. طبعا كله من عشاق النوتيلا، كله بيحب النوتيلا، بس انا عملت كام واحدة كاستر كده. بس بصراحة كانت النوتيلا اكتر، بس كانت مسكرة بزيادة عن اللزوم. كده خلاص زوقت الجزء بالنوتيلا وجزء بالكاستر. شوية مكسرات بقى ودلعي الدنيا. الله على الجمال. طبعا احنا ايه بنفطر وعايزين ناكل حاجة حلوة. كده خلصنا. يلا نيجي على الصينية بتاعتنا. بصوا اخدت وش وبقت جميلة وشقيتها الشربات وهديت. تحفة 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 تحفة. شوية مكسرات بقى على الوش كده. نبدأ نفتحها بقى معاكم وهنشوف بعد ما حطينا المكسرات ورصينا الكنافة التانية. هفتحها بقى وياكم وهوريكم عاملة ازاي. الله على الريحة وعلى الجمال، والله لو معايا لا تشموا ريحتها تحفة. ريحتها في منتهى الجمال وكانت طرية، يعني من جوه طرية ومن بره كريسبي من الآخر. بصوا بقى. الله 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 على الجمال. بصراحة مش قادرة اقول لكم، ما قعدتش معانا. ما قعدتش، العيال كانوا عمالين يسرقوها رايحين جايين لحد ما خلصوا عليها بألف هنا وشفا ليهم. لو عجبك الفيديو ما تنسنيش بدعوة حلوة ولايك وشير. السلام عليكم.